السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في محل الساحل للأدوات الكهرومنزلية. خوتي اليوم جبت لكم cuisinière ات ماكستور. راح نشوفوا مع بعض المواصفات اللي فيها، واش اللي فيها والموديل اللي كاين فيها. خوتي نبداو، نحكيو على وحده منهم وهي نفس بعضهم تقريبا كيف بعض. كاين فيها، كاينه هذه Luxe Plus، هذه اللي تجي فيها thermocouple وكل شيء. نبداو مع بعض ونشوفوا مع بعض. اول حاجة عندنا، نبداو اول حاجه هما قزاز من فوق. عند هذه، هذا الغطاء تاعها من القزاز، قزاز يجي منقط. ثاني حاجة حاملة الاواني من الفونت الصلب ولا اللي ما تاكلوش النار مع مرور الوقت. هذا الفونت هاوداكم، شغل يجي صحيح وما تاكلوش النار مع الوقت. هذه هي. ايوا نزيدو نرجعو للواحد نتاعنا، نرجعو للشعلات نتاعنا. فيهم thermocouple. thermocouple هذا في حالة انطفاء النار يحبس الغاز اوتوماتيكيا. في حالة انطفاء النار يطفى الواحد. مثلا راك حاط presse تاع قهوة، سال على النار، طفات النار، يحبس الغاز. يدورها طفل صغير، يدور طفل صغير الغاز تاعك، عند الغاز تاعك يسيل شوية ويحبس، يحبس اوتوماتيكيا. هذه الحاجة المميزة فيها thermocouple. ايوا هاي ليكم.